بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. أيها الإخوة الأفاضل، نسأل الله سبحانه وتعالى أن يجعلنا وإياكم من المقبولين. ثم إن من فضل الله على هذه الأمة أن بعث لها نبيا هو خير الأنبياء محمد صلى الله عليه وسلم، وأجرى على يده من الشرائع أفضل الشرائع، وهي شريعة الإسلام. وكان من شريعة الإسلام أن الله سبحانه وتعالى اصطفى أوقاتا فاضلة، أزمنة فاضلة، وأمكنة فاضلة، وأحوال فاضلة، جعلها سببا للاستزادة من الحسنات والقرب من الله سبحانه وتعالى. ومن تلك الأزمنة هو هذا الوقت الذي نحن فيه، وهو أيام 10 ذي الحجة. وأيضا من تلك الأمكنة هي حج بيت الله الحرام في هذه الأيام لمن تيسر له ذلك. هذه الأيام إخوة الكرام أيام اصطفاها الله سبحانه وتعالى من بين سائر أيام العام، وهي أفضل أيام على قول جمهور المسلمين، جمهور علماء المسلمين، على أن هذه الأيام هي أفضل أيام العام، وأنها أفضل حتى من أيام 10 الأخيرة من رمضان. وإن كانت ليالي 10 رمضان قالوا بأنها أفضل من ليالي هذه الأيام، وذلك لأن هذه الأيام فيها نهار عرفة، وهو اليوم العظيم عند الله سبحانه وتعالى الذي وردت الأحاديث والأخبار في فضله، وهو أفضل الأيام العام. ولأن 10 ليالي رمضان فيها ليلة القدر، فكانت تلك أفضل في لياليها، وهذه أفضل في نهارها وأيامها. إخوة الكرام، ثبت عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: ما من أيام العمل الصالح فيها أحب إلى الله من هذه 10. قالوا: يا رسول الله ولا الجهاد في سبيل الله؟ قال: ولا الجهاد في سبيل الله إلا رجل خرج بماله ونفسه ثم لم يعد من ذلك بشيء. ففضلت الأعمال الصالحة في هذه الأيام حتى على الجهاد في سبيل الله، وهو ذروة سنام الإسلام، كما في حديث معاذ رضي الله عنه وأرضاه عندما قال النبي صلى الله عليه وسلم: ألا أخبركم برأس الأمر وعموده وذروة سنامه؟ رأس الأمر الإسلام، وعموده الصلاة، وذروة سنامه الجهاد في سبيل الله. فجعل العمل الصالح في هذه الأيام أفضل من الجهاد في سبيل الله. يعني تخيل المجاهد الآن الذي ينتظر لغما ينفجر أو رصاصة تخترق جسده، ممن يحمون ثغورنا الآن مثلا وهم يعيشون معنا لا نعرفها نحن ترى، أو الذين يجاهدون لحماية الحج وتسويره ممن يخطط لإفساده أو نحو ذلك مع أعداء الأمة وأعداء هذه البلاد خاصة، الذي الآن مهموم وهو يزاول عمله، ومهموم وهو ينتظر الحج ينجح ويتجاوز، وهو إلى ذلك إن شاء الله بفضل الله سبحانه وتعالى، ثم بفضل ما سخر من إمكانات، أولها الاستعانة بالله سبحانه وتعالى وتوحيده والثقة به. هؤلاء كلهم على ما هم فيه من هم، قيادات أو كانوا في الميدان أو كذا. أنت الآن وأنت في متكئك هذا وفي مجلسك هذا تأتي بأجور توازي عمل أولئك، إلا إذا أتوا بمثل ما أتيت به، فذلك فضل الله يؤتيه من يشاء. إخوة الكرام، العمل الصالح في هذه الأيام أفضله حج بيت الله الحرام لمن تيسر له، فإن الحج كفارة للذنوب وماحل للفقر، والنبي صلى الله عليه وسلم أمر بإتباع الحج والعمرة لأنهما ينفيان الفقر، وأخبر الحج إلى الحج أنه كفارة لما بينهما، وأن من حج فلم يرفث ولم يفسق خرج من ذنوبه كيوم ولدته أمه، والحج المبرور ليس له جزاء إلا الجنة. فهذا الركن العظيم من أركان الإسلام لمن تيسر له بشروطه، فإنه من أفضل الأعمال في هذه الأيام. ثم إن هناك أعمال كثيرة جدا موجودة في هذه الأيام لغير الحاج، وهي كل ما أمر الله به فهو من العمل الصالح من واجب أو مندوب، واجتناب كل ما نهى الله عنه من محرم أو مكروه فهو أيضا من العمل الصالح. ولذلك يدخل الإنسان بهذه النية: أنني إذا أتيت بصلاة فإنه لم يتقرب العبد إلى الله بأفضل مما افترضه عليه، ما تقرب إلي عبدي بأحب مما افترضته عليه. لا يظن الإنسان أن الصيام النافلة
أنه خير من الصلاة الفريضة، ولا يظن الإنسان الصيام النافلة أنه خير من صيام الفريضة، فإن من عليه قضاء فقضاه في هذه الأيام فإنه من الصيام الواجب وهو أحب من صيام النافلة. وهكذا يا إخوة الكرام يحتسب الإنسان هذه الفرائض أنها من العمل الصالح الذي يحبها الله. من العمل الصالح يا إخوة الكرام أيضا في هذه الأيام هو ذكر الله سبحانه وتعالى، وهو مشروع للحاج وغيره. فأما غير الحاج فهو مشروع له منذ دخول هذه العشر أن يكبر تكبيرا مطلقا ويحمد حمدا مطلقا ويهلل تهليلا مطلقا، الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله، الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. وقد وردت عدة صيغ، ومن أراد أن يجمع بينها فلا بأس. عن السلف رضوان الله عليهم وأرضاهم أنهم بعضهم يجعلها وترا، الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله، الله أكبر الله أكبر الله أكبر ولله الحمد، وبعضهم يجعلهما شفعا، وبعضهم يجمع بين الشفع والوتر، فكل ذلك مشروع. والمهم أن يكثر الإنسان منه، فإنه قد ورد عن عبد الله بن عمر وأبي هريرة رضي الله عنهما وعن عمر رضي الله عنه، ورد عنهما أنهما كان يسيران في الأسواق ويكبران ويرفعان أصواتهما، فيكبر الناس بتكبيرهما حتى تضج الأسواق والطرقات بذكر الله سبحانه وتعالى. وعن ميمون بن مهران رضي الله عنه رحمه الله أنه ذكر أن الناس كانوا يضجون بالتكبير، ثم قال إن الناس صاروا في ذلك نقص، يعني قللوا منه. وهو من السنن المهجورة المشروعة أن تكبر، لا يلزم أن ترفع صوتك حتى تنحرج، مثلا إذا كنت في سوق أو في صالة أفراح أو نحو ذلك من المناسبات، ولكن أيقظ من حولك، فإنه إذا كبرت فكبر بتكبيرك من حولك نلت ثوابه، وأيضا سر التكبير في الناس. فهذه يا إخوة الكرام من السنن التي وردت في هذه الأيام. والنبي صلى الله عليه وسلم قال في حديث: ما من أيام أعظم عند الله ولا أحب العمل فيهن من هذه العشر، فأكثروا فيهن من التحميد والتهليل والتكبير. فجعل من أعظم ما في هذه الأيام وأحبها من العمل هو هذه الثلاثة الأمور: التكبير والتحميد والتهليل. وقد قال بعض أهل العلم أنها مقدم على صيام هذه الأيام وعلى سائر النوافل في هذه الأيام، لأنه مقصود الذكر في هذه الأيام، ذكر الله سبحانه وتعالى مقصود بالأصل، وأما سائر الأعمال فإنها مقصودة في سائر العام. هذه الأيام مقصودة بخاصة التكبير، ولذلك لم يشرع التكبير بهذه الصفة وهذه الكيفية إلا في هذه الأيام. يبدأ التكبير المطلق من بداية العشر وحتى فجر يوم عرفة على رأي جمهور من أهل العلم، وبعضهم قال لا، حتى فجر يوم النحر. ثم يجمع معه التكبير المقيد. التكبير المقيد يكون في أدبار الصلوات، إذا انتهى الإنسان من صلاته وسلم ثم قال الدعاء السريع الذي بعد التسليم، يشرع في التكبير ما شاء الله، ثم يعود إلى بقية أذكار ما بعد الصلاة، ثم يستمر في تكبيره المقيد والمطلق حتى بعد صلاة العصر من آخر أيام التشريق التكبير المقيد. وأما التكبير المطلق فيستمر حتى غروب الشمس من ثالث أيام التشريق وهو رابع أيام العيد. هذا من أفضل الأعمال في هذه الأيام. من أفضل الأعمال في هذه الأيام أيها الإخوة الكرام هو صيام يوم عرفة. والنبي صلى الله عليه وسلم قال: أحتسب على الله أن يكفر السنة التي قبله والسنة التي بعده. وقال في عاشوراء: أحتسب على الله أن يكفر العام الذي قبله. قال أهل العلم إن يوم عرفة يكفر سنتين بسبب وقوعه في أيام فاضلة، ولأنها اختصت به هذه الأمة عن أهل الكتاب، فإن يوم عاشوراء نحن نشارك فيه أهل الكتاب وهم اليهود، وأما يوم عرفة فهو من خصائص هذه الأمة، وفي أيام هي أفضل أيام العام، ولذلك كان له هذه المنزلة. وهو يوم يباهي الله سبحانه وتعالى فيه الملائكة بالحجاج، وأيضا بالقائمين في هذا اليوم بحقه في سائر الأمصار من كل مكان. يوم يغفر الله سبحانه وتعالى فيه الخلائق ما لا يغفر في غيره مثله. يتعرض الناس فيه لنفحات الله سبحانه وتعالى فيغدق عليهم من كرمه ومن عفوه، فيغفر لهم الذنوب ويستر عليهم العيوب، ويبلغهم به في مسيرهم إليه ما يعينهم على طاعته. فإن الشيطان متربص، والصوارف كثيرة، والشهوات حفت الطريق،
فإذا لم يكن الإنسان رصيد من الطاعات يستعين به من ضمن هذا اليوم فإنه خطير عليه أن تتخطفه الشهوات ويتخطف تسويلات الشيطان ونحو ذلك. إخوة الكرام، أيضا من المشروع في هذه الأيام الإمساك عن الشعر كما تعرفون، والظفر لمن أراد أن يضحي، ولا بأس أن يأتي أهله ذلك. وأما المضحي فإنه يشرع له أن يكف عن هذه حتى يذبح أضحيته أو ينحرها، وله بكل شعرة من تلك الأضحية أجر، ففيها فضل عظيم، ولكنها سنة مؤكدة وليست بواجبة. وإذا خرجت في نفقتها وقيمتها عن المعهود الذي يستطيعه الإنسان لإكرام ضيفه أو نفقة أهله فإنها ليست مشروعة في حقه، كإذا بلغت الأسعار درجة لا يستطيع الإنسان القيام بها إلا بضغط على نفقته، فإنه لا يشرع له الاتيان بها، لأن الله سبحانه وتعالى ما كلف نفسا إلا ما أتاها. طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى. وأما للمستطيع لها في حدود المعقول، والمعقول إما أن يدركها بقيمتها التي في متناوله، أو أن يأتي بالأضحية التي توافق الثمن الذي عنده. فإن الناس يأتون مثلا من الأضاحي بما قيمة عالية جدا وصفات عالية جدا فأثقلتهم، ولو أتوا بالمشروع المجزئ وما بلغ 6 أشهر من الضأن وما بلغ سنة من الماعز من دون مبالغة في الشروط أن تكون على أفضل المواصفات لاستطاعوا، ولكنكم تلاحظون أنهم يتجنبون مثلا الأنثى منه، ويتجنبون الكبيرة في السن وإن كانت مجزئة، ويتجنبون حتى غلت المواشي وبهيمة الأنعام وخرجت عن مقدور بعض الناس، إلا أن يتكلف لذلك قرضا، وهو لا يشرع له الاقتراض، لا يشرع لأجل أخذ الأضحية. هذه أيضا من أفضل الأعمال في هذه الأيام والاستعداد لها إلى يوم العيد بالأضحية ويحتسبها. ومتى ما حدد المرء أضحيته فإنه لا يجوز له أن يذبحها إلا لما حددها له. يعني مثلا حدد هذه الشاة لأضحية ثم أتاه ضيف، لا يجوز له أن يذبحها للضيف، فإنها خالص صارت أشعرت لله سبحانه وتعالى، إلا إذا أتى بأفضل منها. وإذا حددت فإنه يترتب عليها ثوابها منذ التحديد، عندما يحددها يقول هذه الشاة حددتها أضحية، يبدأ ثواب الأضحية من تلك اللحظة، لأن بعضهم يتردد هل يذبح أضحيته أو لا يذبحها بحسب قدرته أو بحسب بقائه، فإن بعضهم مثلا الحاج يسقط عنه الأضحية ويكفيه الهدي. فهذه أيضا إخوة الكرام من فضائل هذه الأضحية. إخوة الكرام، كل عمل صالح فإن الإقبال عليه في هذه الأيام مشروع، والحرص عليه ينبغي أن يكون حاضرا عند الإنسان. والأعمال الصالحة كثيرة، لكن من العمل الصالح ما يناسب هذه الأيام. يعني لا يأتي الإنسان بعض الطاعات التي تتنافى مع فضيلة هذه الأيام، بعضهم يقربها إلى الزيارات، والزيارة طيبة لكنها إشغال الناس وإشغال الإنسان بالمفضول على الفاضل، ولا يشتغل الإنسان من الطاعات بما هو أقل أثرا وأقل فائدة من غيره، بل يقبل على الطاعة التي فيها تتناسب مع قدسية هذه الأيام من صيام. فإن النبي صلى الله عليه وسلم كما حدث بعض أزواج النبي صلى الله عليه وسلم أنه صام هذه الأيام، فينبغي أن تكون الطاعات تدور حول هذا النوع من النسك وهذا النوع من الأعمال والفضائل. لا يشتغل الإنسان بطاعات أخرى غيرها، مثلا الدعوة إلى الله، التعليم، نحو ذلك مشروع، لكنه في هذه الأيام ليس الأولى، كما أنه في رمضان ليس الأولى في رمضان الاعتكاف والصيام والقيام. هذه الأيام الأفضل فيها هو الصيام وذكر الله سبحانه وتعالى والإقبال عليه بانكسار ودعائه، هذا هو أفضل الأعمال في هذه الأيام لغير الحاج. وأما الحاج فإن أعماله محددة معروفة. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يوفقنا وإياكم لما يرضيه عنا في هذه الأيام، وأن يتجاوز عنا، وأن يصلح منا النيات، ويتجاوز عن الخطأ، ويستر العيوب، إنه ولذلك والقادر عليه. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. جمعية الدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها، بالدعوة نحيا.